الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: يا أيها الناس، من علم شيئا فليقل به، ومن لم يعلم فليقل الله أعلم، فإن من العلم أن تقول لما لا تعلم الله أعلم. قال الله تعالى لنبيه: قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. وقد كنا قرأنا فيما سبق أن الحديث لا بد أن يروى بأمانة وحيطة، وألا يقال شيء إلا بعلم راسخ ومعرفة دقيقة صحيحة. وحديث عبد الله بن مسعود هنا يعلم الأدب للمعلم والمفتي والمسؤول، فما علمه فليقل به حسب الشروط، وما لم يعلمه فليقل لا أعلم. ثم الذي لا يعلمه ينبغي أن يبحث عنه، وأن يجده عند أهل الذكر، وأن يراجع العلماء أو يراجع الكتب حتى يعلم به، ثم بعد ذلك يفتي على علم صحيح. فقوله لا أعلم من أدب العلم والتواضع ومن الصدق والحق، حتى قيل إن قول لا أدري نصف العلم، قاله بعض العلماء، فإن من يدري أنه لا يدري أفضل وأسلم من الذي لا يدري ولا يدري أنه لا يدري، لأن جهل هذا الإنسان جهل مركب، والجهل المركب خطير جدا، لأنه لا يعلم أنه لا يعلم. أما الذي يعلم أنه لا يعلم فهذا معترف بحقيقته، معترف بجهله، هذا لا يغالط الناس، هذا لا يوقع الناس في المشاكل. أما الذي لا يعلم أنه لا يعلم ويدعي أنه يعلم، هذه مصيبة، هذه طامة. فهذا الإنسان الذي يكون جهله مركبا هو خطير جدا، لأنه يقول ما يشاء ويدعي ما يشاء ويزعم ما يشاء ويظن أنه على حق وأنه على علم، فمصيبته طامة وآفته عامة. وإذا كان العالم المعلم والمفتي المسؤول يخاطب بذلك ويعلم هذا الأدب، فإن طالب العلم يجب عليه أن يتحرى ويقصد العلماء العاملين الصالحين، ولا يتتلمذ على كل من ادعى العلم أو نسب إليه أو حمله على ظهره وتكلم على لسانه، فليس هذا العلم تعبيرا عن معلومات تجمع وتحفظ. ليس هذا العلم النبوي هكذا، ليس هو جمعا للمعلومات، وليس هو حملا للشهادات، وليس هو تظاهرا ومراءة. هذا العلم إنما هو دين يؤخذ ويتبع، والعلم الذي لا يعمل به حجة على العالم، ليس حجة له، فلا يؤخذ هذا العلم عن فاقد الدين، لأن فاقد الشيء لا يعطيه، ولا عن ناقصه فإنه سينقص منه ويحذف، ولا عن منحرف فإنه سيؤدي إلى الانحراف. فلا بد من ثقة مؤتمن صالح. أما إذا دعت الضرورة إلى أخذ بعض الروايات من المنحرفين أو المتهمين بفساد في العقيدة لتحفظ هذه الرواية بعيدة عن هذا الشخص ولينظر فيها ويستفاد منها، فهذا مثل ما جاء عن النبي عليه الصلاة والسلام: الحكمة ضالة المؤمن، أن وجدها فهو أحق بها.
فإذا كانت الحكمة عند يهودي عند مشرك أو عند كافر وهي حكمة في نفسها، فينبغي أن تؤخذ هذه الحكمة لأنها ضالة المؤمن. وهذا مثل الدرة والياقوتة والحجر غالي جدا، إذا وجدته مثلا في حمأ أو في طين أو في أي مكان مرميا، فينبغي أن تأخذه وأن تنظفه وأن تطهره وأن تجعله طيبا وطاهرا وأن تستفيد منه. وهكذا قد يؤخذ العلم ممن ليس هو بثقة أو ليس رجلا متدينا، لأن العلم الذي هو عنده من الحكم التي ينبغي أن تلتقط وأن يؤخذ هذا العلم منه حتى لا يضيع. فإذا دعت الضرورة للأخذ عن الضعفاء والمجروحين والكذابين حتى يعرف الكذابون وحتى يعرف المجروحون وحتى تحفظ بعض الروايات التي هي في نفسها صادقة وإن كانت جاءت عن كذوب، لأن الكذوب قد يصدق، فإذا هذا الكذوب يحكم عليه بكذبه، ولكن أحيانا تأتي بعض الحكم على لسانه ونأخذ بهذه الحكم من هذا الكذوب أيضا ومن غير المسلم أيضا ومن العدو كذلك، لنستفيد من الحكمة أو لنحفظ الرواية التي جاءت عن رجل مجروح ولكن الرواية ثابتة، فإذا نأخذ بهذه الرواية أيضا. ثم بعد ذلك ينبغي أن يشتغل المحدث الناقد البصير بتمييز الصحاح والحسان عن الضعاف والمناكير والموضوعات وغير ذلك. هذا يجب على المحدث الناقد أن يعمله إذا كان هو يستطيع نقد الروايات، وإذا لم يستطع ذلك فليستعن بالنقادة بالجهابذة من المحدثين وليرجع إلى كتبهم، إذا كانت كتبهم متيسرة فليراجعها، وإذا كان أصحاب هذا العلم موجودين فينبغي أن يراجعهم التلميذ وطالب العلم. فإن معرفة الخير لا تكفي، لا بد من معرفة الشر لتوقيه. إذا كان الإنسان لا يعرف الشر أنه شر فسوف يقع فيه، فإذا أراد توقيه يعني أراد أن يتوقع وأن يتجنب فلا بد أن يعرف أنه شر. إذا كان طفل صغير لا يعرف أن هذه الزجاجة فيها سم وظن أن فيها شرابا معسلا أو حلوا واستعمله فإنه سيموت لأنه سم. وهكذا فلا بد أن يعرف ذلك، أن يعرف بذلك أنه شر وأنه كذا وأنه كذا، وهذه رواية صحيحة وهذه رواية منكرة، هذه لا حجة فيها وهذه الرواية يحتج بها، فلا بد من ذلك. وهذا يرجع إلى العلماء المحدثين المميزين البصيرين الناقدين. لا بد إذن من معرفة السنن ولا بد من معرفة البدع للحذر منها والزجر عنها. وهذا ما جاء عن ابن سيرين وهو تابعي جليل من كبار التابعين العلماء الربانيين، قال: إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم. رواه مسلم. يعني المراد بقوله أن هذه الأحاديث التي تروونها هي دين، ليست هي أحاديث عامة وليس ما يخوض فيه كل خائض. لابد أن يؤخذ هذا الدين من أهل الدين، من أهل المعرفة، من أهل العلم، ومن العامل الصالحين، من المؤتمنين، من الدينين المؤتمنين. لأنه قد يكون إنسان عابدا زاهدا صالحا لا يعرف أن يميز الصحيح من الضعيف،
يأخذ الغث والسمين، يروي الروايات هكذا إحسانا للظن بكل راو. فهذا هو الذي يخلط ويلبس ويقع في الالتباس ويقع في الاشتباه، وعن طريقه تدخل المناكير والضعاف والموضوعات. وقد تحدث المحدثون الأصوليون أن كثيرا من الضعاف والموضوعات جاءت عن طريق هؤلاء الصوفية وهؤلاء عباد الزهاد، لأنهم أحسنوا الظن بالناس ورووا عن كل غث وسمين وعن كل شر وخير، فلأجل ذلك أصيب الدين عن طريقهم بما لم يصب به عن طرق أخرى. فكل ذلك يجب أن يكون نصب أعيننا عند قراءتنا لقول ابن سيرين، وهو من كبار التابعين، قال: إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم. فيؤخذ هذا الدين، يعني يؤخذ تفسير كتاب الله تعالى وشرح سنة النبي عليه الصلاة والسلام، ويقبل الحديث والرواية من طريق أولئك الذين يكونون ثقات في ديانتهم وثقات في علمهم وأمانتهم. فلا بد من الجمع بين الصفتين، صفة التدين وصفة التمكن من العلم. فإذا اجتمع هذان الجانبان عند إنسان، فعندئذ يكون ذلك يحتج به وتؤخذ روايته ويعتمد على تلك الرواية. ولكن مع ذلك لا ينبغي أن ينظر إلى دين الرجل وإلى علمه فحسب، لا بد أن ينظر في المتن أيضا. كيف هذا المتن؟ قد يمكن أن يكون الإنسان ثقة ومتدينا وعالما، ولكن يروي شيئا عن شخص هو ضعيف، فهذا الرجل هو ثقة واعتمدنا عليه، ولكنه روى عن ضعيف، روى عن رجل شاذ، روى عن كاذب. فإذا يأتي الكذب ممن فوقه لا منه مباشرة. فلا بد من عرض الرواية على الروايات الأخرى التي صحت وعلم صحتها، فيعرض هذا الحديث على تلك الأحاديث كما يعرض الحديث على الآيات القرآنية أيضا. فإذا كان حديث جاء ولو كان سنده صحيحا ولكنه يخالف القواعد المعلومة، يخالف الأصول الثابتة والمبادئ المقررة والآيات القطعية التي يعرف عن معناها بصورة قطعية، إذا كان الأمر كذلك فإن الحديث لا يكون مقبولا، حتى ينص المحدثون على أن الحديث إذا كان مخالفا للواقع، يعني الواقع معروف، وإذا كان مخالفا للواقع فلا يقبل ذلك الحديث. يعني إذا كان مثلا حديث يدل في العهد المكي على أن الأمر يتعلق بالعهد المدني ويذكر شيئا لا يمكن أن يثبت في أحكام العهد المكي، فلا ينبغي أن يؤخذ به لأجل أن فلانا من الثقات رواه. لا بد أن ينظر في متن الحديث أيضا. وكذلك إذا كان الحديث مخالفا للعقل العام، يعني كل عقل من دون تفريق، كل عقل يحكم بأنه ليس صحيحا ليس معقولا. إذا كان الأمر كذلك فالحديث كذلك ليس مقبولا. وعلى هذه الأصول نص المحدثون الكبار وتكلم عن هذا الموضوع ابن الجوزي وابن القيم وغيرهما من كبار المحدثين، أن الحديث إذا كان يخالف الأصول وإذا كان يخالف القطعيات وإذا كان يخالف عامة العقول وإذا كان يخالف الواقع فلا يعتمد على الحديث هكذا لفظيا وحرفيا وأنه جاء في البخاري وأنه جاء في مسلم. لا يكفي ذلك، فليس البخاري معصوما وليس مسلم معصوما،
القرآن، وليس كل ما أورده مثل كتاب الله تبارك وتعالى. فإذا لا بد من مراجعة هذه الجوانب كلها. وقد كان الإمام أبو حنيفة رحمه الله أسبق العلماء والمجتهدين إلى ذلك، إلى فهم هذه الأصول، وإلى تقرير هذه الأصول، وإلى إحكام هذه الأصول، وإلى العمل بهذه الأصول، وهو رأس الفقهاء ولا شك في ذلك. وقد قال الإمام الشافعي: الناس في الفقه عيال على أبي حنيفة. ففي مثل هذه القضايا لا ينبغي أن يرجع الإنسان إلى ظاهري أو إلى حديثي صرف أو إلى أهل الظواهر أو إلى من يبتعدون عن الاجتهاد والقياس ولا يعترفون بذلك. لا ينبغي أن يؤخذ عنهم، لا بد أن يؤخذ عن الفقهاء المعتمدين، ولا يؤخذ بقول فقيه واحد في عامة الأحوال، بل ينظر إذا كانت هنالك جماعة من الفقهاء تقول بأمر ما من الأمور وفقيه واحد له رأي آخر، فيظن ويرجى أن يكون قول الجماعة هو الأكثر حيطة والأكثر ثقة، وينبغي الاعتماد عليه أكثر. ولذلك كان الإمام ولي الله الدهلوي أوصى الأحناف بأنه ينبغي لهم أن يعرضوا الأقوال الفقهية المأثورة عندهم عن الإمام أبي حنيفة والإمام أبو يوسف والإمام محمد بن الحسن، ويعرضوا هذه الأقوال على الأحاديث الصحيحة، فما وافق الحديث الصحيح ينبغي أن يرجح، ينبغي أن يفعلوا ذلك، لأن قول أي واحد من هؤلاء الأئمة ليس هو الأمر القطعي في الباب، خاصة في الأمور الاجتهادية. فإذا يمكن أن يرجح اجتهاد على اجتهاد عند المقارنة وبعد الدراسة الفاحصة عن طريق عرض أقوال الفقهاء على الأحاديث الصحيحة الثابتة التي أقرها العلماء، ليس عالم واحد بل أقرها العلماء. فهذه الأحاديث تكون هي العمدة مع النظر في الآيات القرآنية الكريمة حتى نستخلص من الدراسات المقارنة الأقوال الراجحة إن شاء الله تعالى. وقال الإمام الدهلوي أن هذه الطريقة هي الطريقة الأنيقة المرضية. هذه الطريقة يمكن أن تختار في المذهب الحنفي، وكذلك في مذهب مالك، وكذلك في مذهب الشافعي، وكذلك في مذهب أحمد. لا ينبغي أن يعتمد على قول واحد من التلامذة، بل تعرض أقوال التلامذة الإمام مالك والتلامذة الإمام الشافعي على الأحاديث وعلى الآيات القرآنية، ثم يختار منها ما يكون أقرب وأوفق بالأحاديث وبالآيات القرآنية. فمثل هذه الدراسات المقارنة ينبغي أن يتقدم إليها طلابنا في الكليات الشرعية وفي كليات الحديث وفي كليات القانون، فإنهم لو فعلوا ذلك إن شاء الله سيظهر هنالك فقه جامع بين المذاهب وبين آراء الأئمة المجتهدين في العصور الأولى إن شاء الله تعالى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.